إليك هذا المثل. تقول العرب: خير حال بيك تنطحين. هذا المثل يقال لمن يكافئ المحسن بالإساءة، لأنه كان لبقرة حالبين، بيت لها بقر، وكان لهذه البقرة حالبين يحلباها، فأحدهما كان أرفق بها من الآخر. إن أراد أن يحلبها مرر يده على ضرتها ومسح عليها حتى يؤنسها. وكما قال الشافعي رحمه الله تعالى: حينما جاء رجل فسأله مباشرة دون أن يخبره: يا شيخ، يا إمام، أريد منك كذا، يعني يسأله قبل، يأتي بمقدمات، فسأله مباشرة. فقال له الشافعي رحمه الله فيما يذكر عنه، فقال: الإيناس قبل الإسناس. فضرب هذا مثلا، يعني البقرة وهي بقرة، أنك إذا أردت أن تحلبها تمسح على ضرتها وتؤنسها، ثم بعد ذلك تحلبها. فالمهم أن أحدهما كان أرفق بالبقرة من الآخر، مع هذا اللطف ومع هذا الرفق، إلا أنها كانت تنطحه وتدع الآخر الذي لا يرفق بها وما ضربها وغير ذلك، فلا تسكن إليه، أو لا تسكن إلى الرفيق بها، إنما تسكن إلى ذلك الشديد عليها. فقال لها ذلك الرفيق حينما أراد أن يحلبها فنطحته، فقال: خير حال بك تنطحين، أي ما تنطحينني إلا أنا وأنا رفيق بك، يعني فبئس ما جازيتيني به. وفي الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث الصحيح أن امرأة أتت النبي صلى الله عليه وسلم، لعلهم كانوا في الغزو أو بعد أن أتوا من الغزو، إذ امرأة قالت: يا رسول الله، ليس لي ظهرا أركب عليه، فتريد أن تسافر عليه أو تقضي حاجتها به، أو تقضي حاجتها بهذا المركوب. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: خذ الجدعاء أو العضباء. ماذا ناقته صلى الله عليه وسلم؟ فلما أخذتها وركبت عليها وذهبت في حاجتها، بعد أن رجعت قالت: نذرت لله أن أنحرها، أنها تنحرها لله سبحانه وتعالى، نذرت. فلما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال: بئس ما جازيتيها، يعني حملتك وأنا أعطيتك إياها، ثم تريدين أن تنذري بنحرها قربة لله سبحانه وتعالى، يعني ليس لها ذلك. الإنسان إذا نذر ينذر بما يملك ويبيع ما يملك، لا ينذر بمال الناس. الحديث صحيح، وهذا ذكرناه بمعناه. فالمهم هذا حال كثير من الناس، إلا من رحم الله جل وعلا، لا يذكر المعروف البتة إلا إذا أعوزته الحاجة، ربما تذكرك وأقبل يجر رجليه نحوك. أسأل الله جل وعلا أن لا يجعلنا منهم ولا فيهم، وأن يبصرنا بعيوبنا، وأن يصرف عنا سفاسف الأخلاق، وأن يرزقنا سبحانه وتعالى معاليها، إن ربي سميع الدعاء.